السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مساكم الله بالخير والسرور. شو أخباركم؟ شلونكم؟ إن شاء الله بخير وطيبين يا رب وبأحسن حال. اليوم عندنا في ناس واجد طلبوا منا هالشيء إن احنا نروح البحر. نعم. الدمام احنا ها؟ ما في شيء. هل سوسو ما أدري إيش فيه. مصدق عمره إنه هو شو اسمه. ماما بابا هلا ماما. هذا احنا بنروح طريقنا هالحين على الهاف مول ان شاء الله باذن الله. احنا في بقيق هالحين حاليا. نروح باهل بقيق. اكيد بقيق منورة الحين لاني انا موجودة، صح ولا لا؟ هاي يا ماما. بحاول اصور لكم اشياء كذا واحنا في الطريق يعني، ويومنا كله. استمتعوا. عادة صرنا من اللايك واللي ما اشترك يشترك. يلا حياكم الله. الحين جينا بند ناخذ اغراض حق الرحله حق الحفله باذن الله يعني. اخذ خيار اول شيء. كم كيلو؟ بس خذي كيلو يكفي. هذا فلفل بس 4-5 حبات. ها ليه؟ اعطيني يلا. بعدين شنو بتاخذين بعد؟ لا يبا ايش فيها سوسو؟ ما اصبح. شنو ثاني بعد باقي حق السلطه؟ ليمون فيه؟ ليمون هنا. الليمون كيلو. شنو باقي؟ بصل وبطاطس عشان نشوي وين البصل؟ هلا. البصل وينه؟ هناك البصل. يلا هذا حار مكتوب حار صح؟ كله حار. هاو. صح. يبا توري لك الاسماك. اي شنو هذا سوسو؟ هاي نرجع موتشمانجي. يبا اشتغل. شوف لا هذه حق الكباب. ايش هذا هو؟ لا هذا هو. ماما الحقني. ماما امسكها يبا. ماما انا عليك. ماما امسكها. طيب هذا حبتين ب 13 صح؟ 13 ايه. بس كذا. ايش ناقصنا؟ اوصال. بجيبها انا. يلا بقسمات تحبون العيال. باخذ واحد بارد واحد حار. وهذا 18 كبير بس حباته ما ادري. غيروا له علبة. هسه هذا 15. هذا هو. كل شيء يفتح. ايش رايك انت؟ يلا شنو ماخذ انت؟ بالبشام تفاح اخذ. تبردين على قلبك؟ عشان ابرد على قلبي شوي. من ايش؟ متضايقة. من ايش؟ من ليه؟ تزعلني والله اذا ما كفيت. ليه؟ يلا جبنا بعد حق الكباب. والله في عرض هنا. دينار حلوة. دينار هذه حلوة 17 ناخذها. هنا
شو اسمه ذي؟ شو اسمه ذي عبد العزيز؟ الحق سحب الرمال. اي والله مشروع يعني نفس اللي احنا رحنا من قبل في الحسا، بس كبير. بس ذا صغير يعني. خابة الأحساء. احنا في بقيق هالحين. حياكم الله اهل بقيق. عاد مناورة هالحين فيني، عاد بكيفكم. عاد ما زلنا للحين رايحين. تعدينا لا تعدينا بقيق خلاص. تعدينا احنا الحين ما بين بقيق وما بين الهفا. تعدينا البقيق. شلون؟ في حدود يقول لك اهلا وسهلا، خلاص يعني طلعت من البقيق في لوحه. يعني حدود البقيق كذا، حدود الدمام كذا. كذا عاد. شوفوا طريق. مسكرين الحمامات ليه؟ ما ادري على حظر. عاد احنا تونا واصلين الهاف مون هالحين، مسكرين الحمامات كلها. كرامة. اي والله ما ادري شلون. خلاص احنا مرة راح نروح. لا مو بعين يعني. لا ما احنا بنقعد طول النهار يعني، وفي الليل وذا لا شلون؟ شوف ذا شكله مو متسكر. والله مو متسكر. هاي بابا. ها الا تبي تسبح على لا صبري شوي، صبري يا ماما، صبري خلينا نلبسها، صبري. خلي بابا يجي سوسو. خليه يجي. تعالي خلي بابا يجي. هذا غدانا هالحين. بس والله كنا جوعانين والله يا جماعة الخير، وكنا نتذكر لأن ما بي يفوتني شيء، لازم أصور لكم يعني، عرفتها. بسم الله عليك. وهذا هم هناك شوفوهم قاعدين يتسبحون. هذه عزيزة وريناد وسوسو وسعود. ما أدري عزق الماي اليوم ما شو اسمه البحر ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا انا بروح لهم. شوف سوسو، خلينا نصور سوسو ايش عندها سوسو. حلو. تعالي هنا يايا تعالي هنا، لا تروحين منك. لا تعالي عند بابا، تعالي. ما ادري انا احس ان الماي احنا اللي نمشي ولا الماي اللي تمشي. ها بارد. ايه هذا انا حاطه رجولي. تعالي هنا. لا نمشي. تعالي هنا يم بابا. نطلع. حاولت اني ادخل بس ما عرفت ادخل، خفت. شوف سبحان الله الموجة، شوفوا جاية من على جنب يا ناس، مو بجاية كذا، لا جاية من على جنب. ها هذيك الستاند شفناها في محل في القرية الشعبية صح؟ الشعبية وفي الجوهي. اي ب 180. اي ب 180 ريال. زين عاد انا عندي مكسورة لها اسبوع صح كذا. اي المهم شفناه في القرية الشعبية. ابو سعود نزل، قلت له شوف كذا، شوف لي واحدة عشان اصور يعني. نزل قال في القرية الشعبية قال ب 180 ريال. زين هذا طبعا فيها شو اسمه بالريموت كنترول وش اسمه ثاني وفلاش ميموري وكذا. المهم سبحان الله والله العظيم يعني شوفوا يعني كل شيء قسمه ونصيب يعني. المهم راح ابو سعود قال لا غاليه وكذا وما ادري ايش ومن هالكلام. انزين مشينا، قلت له خلاص خلنا نروح الاماكن الثانيه. في محلات عندنا بالحسا هنود يبيعون هالاشياء. عاد راح وكان بيشتري بس ما كان في صرافه له رزقه يعني. بس والله عجبتني مره. حتى قلت له كنت جبت واحده ثانيه عشان دي لو انكسرت
احنا كل شهر. لا لا هذه قويه بس دي قوية ما شاء الله تبارك الرحمن يعني. وين سوسو؟ شوفوها وخر وخر. خلينا نصورها. شوفوا وين رايحة. إسراء مبسوطة مستانسة يا جماعة الخير، والله العظيم مستانسة. أول مرة أشوف حاري ومتسندين بس هنا احنا عندنا كراسي احنا شايفات عندنا. والله لو كنتوا تشوفونا من شوي يا جماعة وخر وخر يا شوي، لو تشوفونا من شوي وجهه أبيض الملح حق البحر. وذي قاعدة تلعب بالنعمة. قومي شيلي منها البسكوت، قاعدة تلعب بالنعمة. قومي يا ياشا لطح على ظهرها. تعالي ماما جيبيه جيبيه. قاعد تبيعين كم؟ بقالة بكم؟ بزنس بقالة؟ ايه سعود سعود الوجه الحسن ابو سعود ام سعود. يلا شفتوا؟ هذا سعود وما يسوي. اللي قاعدين بس هنا. حلو الجو هوا. شوفوا السجادة قاعدة تطير شوي وانا بطير معي بطير مو بطير عشان واحد يتريق علي بطير. اوه شو الولد قاعد يطالع. سوسو سوسو جوعانة؟ لا مو بجوعانة يا حظهم. قاعدين يلعبون في السمك. قاعدين يشوفون سمك ترى. ها شوفوهم وين هم فيه. داخل في نص البحر. شفتوا يا جماعة الخير؟ وانا قاعدة هنا على نار قلبي قاعد ذا. شفتوا؟ شوفوا وين فيه. شوفوا شوفوا شفتوا؟ شوفوهم. لا وراحت لهم إسراء بعد. سوسو راحت. شوفوهم. عزيزة جت خذت كيسة وراحت. ما أدري وش يبون بالضبط. يبا بنتي إسراء لو عطاها حق رينوت الله يستر الطح فيها. شفتوا نزلت قاعدين يصيدوا شيء. قاعدين يصيدوا شيء من البحر. الله الهوا الهوا الهوا. اوه قنديل البحر جابوه. امسكه لا يقرصهم بس يا ربي. شو تسوي يا ابو سعود؟ يا زين صوت البحر. حق القنديل يا حق القنديل. ليش عاد يسعوه؟ شوف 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 هنا. يلا يا سعود يلا سعود روح تسبح. يلا يا ابوي انزين يلا. مسك. شو تسوي يا ابو سعود؟ هذا ولا فحم. اي خلاص. وهذا الحصان وهذا الثاني ده شو اسمه ده الثاني الصغير؟ زي الحصان بس صغير يعني. بس سبحان الله يقول لك بين الحصان والحمار. شو رايك اركب الحصان؟ ينكسر بهاره يا بعد. هذا البحر. هذا عزيزة وصوصو يلعبون في الرمل. سعود خلصتوا بوخ خلاص. تعال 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 تعال. الله شوفوا اللي من هناك. حقك الجزمة وسط التراب. صدق يا سعود. يلبس يا ابوي. تعال. شوفوا الحصان. سئلة قل له اركب. ابي اركب انا الحصان. باي ان شاء الله.
هذا سعود بيركب، ركبي وراه. خايف سعود خايف. تعالي سوسو، سوسو. شوفي سوسو. شوف سعود. لا تصوتون، لا تطيح لا تطيح يايا. لا تروح العشرة، تراها عشرتي ذي اللي ما اعطيتكم اياها. مسك اخوك عادل، مسكي من باتنا. ايه خايفين. ايش فيهم ذول والله يخسرون فلوسي ليه؟ خلاص هذا شو اسمه، هذا رنودة معطياتهم 10، معطيه حق سعود 10. خلاص بعطيك يلا ينام. لك سعود. سوسو ايش فيه؟ تبين تركبين؟ ها؟ لا ليش؟ ترى سعود خايف. ها تعالي سوسو، وين رايحة؟ سراء ما لها غير الرمل. بسم الله عليه. باقي شوي ينشف انا. وين بيوديه وين بيجيبه؟ عادي بيرجع لنا. شوفوا هذا المنشر حقنا نركب هاي باب. بعد. الله بس كذا من ناكل هنا. لا يمكن ياخذ لفه من هنا. شوفي من هنا بعد يمكن ياخذها. يمكن بعد من الصريخ يوقفه يعني. سوسو قاعدة تلعب في الرمل. ابو سعد بيروح يجيب لنا. وهذه عزيزة بتركب. تركب عزيزة. بس مناك لمنا يعني. شوفوا لين اخر عند الشجرة ذي اللي مناك ودي اركب الصغيرة ذي لين هنا بس رايح جاي مرة واحدة ب10 ريال. يا بلاش. ودي اركب. تبين تركبين؟ رنودة تبي تركب بعد. سعود وخر عن الفحم يا ابوي. ودي اركب بس شو اسمه ما عرفت. ها الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. ايش سكت تعبان والله. بوصل البيت بس خلاص الساعة 11. الحمد لله احنا وصلنا. الحمد لله تونا واصلين حتى الساعة 12 في الليل الحين. قصر شوية سعود. وهذا عيالي نايمين البنات. هذا سعود صاحي. هذه سوسو نايمة من أول ما مسكنا الخط وسوسو نايمة. صلي يا بابا. والعذر والسماح إني أنا ما صورت لكم. دقيقة. متبهدلين من الطريق لأن جات لنا والله واحدة متابعة وقعدت ويانا، فما قدرت والله إني أنا أصور يعني احتراما لها يعني. عرفتوا؟ وبس والله وصلنا الحين. وسوسو نايمة وفيني النوم وأبي أنام وما بعرفة ايش أسوي. شكلها بتصحى معايا يعني. بسهر معاها اليوم. بس والله يا ليت الفيديو يكون عجبكم. شنو ثاني ابو سعود؟ بس سلامتكم. بتكررها ثانية نسافر؟ ان شاء الله نشوف. عاد ما نبي بحر عاد. لا تعبت انا. اول مرة يا جماعة الخير نروح بحر ونقعد 12 ساعة مواصلة، صح؟ ايش فيك؟ مو بمعاي. طيب انزل نسكر طيب عشان نختم وياهم. سكر. اسكر ايش؟ سكر الجوال عشان نختم وياهم. عيالي نايمين مساكين. طيب يلا ختمي خلاص. ختم. انت اللي ختمي. لا انت اللي ختم. انا تعبانه قاعد اسوق. سوي لنا اليوم شنو؟ مشويات؟ رياش واوصل لحم ودجاج وهمبرجر. يعني الحمد لله كانت رحلة حلوة والله، وانبسطوا عيالي وسع الصدر.
يلا من بكره ان شاء الله بتبتدي ايش المذاكره، الاختبارات ان شاء الله باذن الله يوم الاحد، فان شاء الله بتبتدي من بكره ان شاء الله المذاكره. احنا طبعا منظفين وكل شيء بيتنا، ما مشينا منه غير كله متنظف الحمد لله. طيب ها لا تنسونا من اللايك والشير والاشعارات وجرس التنبيه. ايوه ونشر القناه. ايوه 50,000 قبل العيد ان شاء الله. ايوه وما ادري شنو عن ام سعود ومع السلامه وامان الله. في امان الرحمن، استودعتكم الله. السلام عليكم. يلا مع السلامه.